عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة 430 يعني عنوانه المحمديون مثل كفار قوم فرعون، ونتوقف هنا مع فرعون بين التطرف والإيمان. وهنبدأ بما قاله أشهر علماء المصريات أو يعني المتخصصين في تاريخ مصر القديمة، وهو إرمن، له كتاب اسمه ذات مصر القديمة، يقول فيه: ومما يبعث على الدهشة أن المصريين كثيرا ما تحدثوا علاوة على آلهتهم المعنية عن إله عام، ويحدث ذلك في الأدب عندما يفكرون في تلك القوة التي تتحكم في مصائر الناس. فمثلا يقولون: ما يحدث هو أمر الله، صائد الطيور يسعى ويكافح ولكن الله لا يجعل النجاح من نصيبه، ما تزرعه وما ينبت في الحقل هو عطية من عند الله، من أحبه الله وجرت عليه الطاعة، الله يعرف أهل السوء. في كتاب الحكمة عندهم يقول لك إن الله خفي، ولذلك وجب على الناس تقديس صورة له بديل. إرمن يقول بقى: هؤلاء القوم الذين كان هذا هو شعورهم وحديثهم لم يكونوا بمنأى عن العقيدة الحقة، ولو أنهم في الواقع تعلقوا أيضا بدينهم الموروث وبقوا عباد أمناء لآلهتهم. يعني الملخص أنهم كانوا يعرفون الله هو الإله العام، هو المتحكم في كل شيء، هو الرازق، لكن برضو متمسكين بآلهة صور يعني تقربهم إلى الله زلفى. طبعا ما قاله إرمن القرآن الرب عز وجل ذكر ذلك في قصة يوسف: قلنا حاشا لله وامرأة العزيز، وشفنا يعني رأينا هذا. بل في موضوع موسى عليه السلام وقصة فرعون، يقول سبحانه وتعالى في سورة الأعراف: وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك. إذا فرعون اللي هو عامل أنا إلهكم الأعلى وأنا ربكم الأعلى ما علمت لكم من إله غيري، هو ذاته له آلهة. إذا إحنا عندنا هنا إن فرعون عامل نفسه إله، هو أيضا له آلهة، وهم جميعا يؤمنون بالله سبحانه وتعالى، لكن يجعلون معه آلهة أخرى. وبعدين الشيء الغريب بقى اللي إحنا عايزين نفسره في هذه الحلقة: ما هو السبب الذي جعل فرعون يتطرف؟ يعني يقول لك ما علمت لكم من إله غيري فقلت يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا أطلع على إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين، يا هامان ابننا صرحا لعلي أبلغ الأسباب السماوات فاطلع على إله موسى وإني لأظنه كاذبا. حتى الآية يعني بتفسر هذا، يعني في سورة القصص بعد ما قال يعني وأني أظن الكاذبين، قال ربنا سبحانه وتعالى قال: واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق. أي أن الذي دفعه إلى أن يتطرف وأن يقول يعني أنا ربكم الأعلى كما جاء في سورة النازعات الآية 24 هو استكباره في الأرض. لماذا استكبر بهذا النظام؟ هنا حقيقة يعني تكتشف لأول مرة في القرآن الكريم. فرعون هذا فرعون موسى لم تكن له سيطرة على البلاد المتاخمة لمصر من جهة الشرق. فرعون ده ينتمي إلى الرعامسة، وإحنا قبل الرعامسة أحمس الأول كان طرد الهكسوس وضم جنوب الشام لمصر، وبعدين بعد كده جيت حتمس الأول والثاني والثالث، ووصلوا بفتوحات مصر إلى جنوب تركيا الآن، ورمسيس الثاني ورمسيس الثالث وسعوا ملك مصر إلى آخره. هؤلاء الرعامسة وصلوا مصر إلى أعلى مستوى، لكن فرعون موسى المذكور في القرآن الكريم نعرف أن يعني تمكنه اقتصر على مصر فقط. والدليل أن موسى عليه السلام حين هرب من مصر وطلع شرقا إلى مدين، ولما راح في مدين وقابل الرجل الصالح، رجل الصالح قال له: لا تخف نجوت من القوم الظالمين. يعني القوم الظالمين هم فرعون، مش لهم سلطان علينا هنا. إذا معنى كده أن حدود مصر أو نفوذ فرعون كان على مصر فقط، ومن أجل هذا كان متمسك بحكاية يعني
أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى. الأرض، متمسك بالأرض، ومتمسك أيضا بسيطرته ونفوذه على المصريين، ويستخدم التعذيب. يعني هي حقيقة بقى في تاريخ المصريين أو تاريخ الفرعون المصري من أول مينا لغاية الفرعون الموجود دلوقتي، أنه إذا كان ضعيفا فإنه يستأسد على المصريين، وده اللي موجود حاليا. الفرعون المصري حاليا موجود ضعيف جدا جدا، لكن يستخدم دولته العميقة في إذلال المصريين لكي يعني يحكم سيطرته عليهم. يعني لما يبقى إلا أن أقول كما قال فرعون موسى: أنا ربكم الأعلى. أهلا وسهلا بكم أحبتي في حلقات برنامج لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.